السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ بخير؟ كدايرين مع الصحيحه؟ اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه ديال الكحبه اللي هو السعال. وغزاله البنات هاد الوصفه هادي انا دائما كنديرها اكثر في هاد الوقيته ديال البرد. المقادير هما كاس ديال الحليب فايض غراف كبير، معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال الصانوج مطحون دوزته في الفران قبل، ومعلقه صغيره ديال العسل. كنبداو على بركه الله. كنديرو البنات كنخلطوهم وكنشربوهم من الليل عاد كنعسو. كنبغيو نعسو خاصيه كتبغي تشربيها وتغطاي مزيان على البرد. كنتمنى من الله هاد الوصفه هذه تعجبكم وتجربوها، والسلام عليكم البنات.